اللهم لا تجعل بيننا ضالة إلا هديتها، ولا مريضة إلا شفيتها، ولا طالبة إلا نجحتها، ولا محرومة إلا أعطيتها، ولا محبة لدينك إلا سببتها. اللهم أعطنا ولا تحرمنا، وزدنا ولا تنقصنا، واسترنا ولا تفضحنا، وآسرنا ولا تكسر علينا. اللهم بارك هذا الخير في نياتنا، اللهم بارك هذا الخير في نياتنا، واجعلنا للخير دعاة لخير دين. اللهم اجعلنا للخير دعاة لخير دين، اللهم اجعلنا للخير دعاة لخير دين. اللهم أهل علينا هذه الأيام المباركة بالخير واليمن والبركات، اللهم اجعلها حجة لنا لا حجة علينا. اللهم أعنا فيها على فعل الخيرات وعلى ترك المنكرات وعلى حب المساكين. ربنا تقبل منا صلاتنا ودعاءنا وركوعنا وسجودنا وقرآننا وصيامنا وقيامنا وجميع صالح أعمالنا، واجعلنا من عتقائك من النار، واجعل خير أعمالنا خواتيمها، واجعل خير أيامنا يوم لقائك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. على نية التوفيق والنجاح والفلاح والثبات والتفوق والقبول والفتوح والستر والفرج والنصر والنبوغ والعفو والعافية والأمن والأمان. الفاتحة. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وعلى صحبه.